الجو النهارده جميل جدا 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 ومساعد ان احنا نتكلم عن الحلقه الثانيه من كورس المصطلحات الطبيه. عشان الناس اللي ما تعرفنيش، انا زياد الحصري، كونتنت كريتور على اليوتيوب، ويشرفني جدا متابعتكم ليا. برحب بيكم من تاني في الحلقه الثانيه من كورس المصطلحات الطبيه. دخول مفاجئ. الكورس بتاعنا مش موجه لطلاب كلية معينة، بالعكس الفيديو بتاع النهاردة موجه لكل طلاب القطاع الطبي في مصر: طب بشري، أسنان، تمريض، علاج طبيعي، صيدلة، بيطري، علوم، وكمان المعاهد الصحية. لو افتكرنا مع بعض كده الحلقه اللي فاتت اتكلمنا عن هايبو وهايبر والفرق ما بينهم، وكمان خدنا امثله عليهم. عرفنا هايبر تنشن وهايبو تنشن، وكمان عرفنا هايبر كالسيميا وهايبو كالسيميا. باختصار كده عرفنا ان كلمه هايبر معناها ارتفاع في شيء، لكن كلمه هايبو انخفاض في شيء. وكمان عرفنا مع بعض ان اي كلمه في الطب عندنا ليها مصدر وليها اساس. مش كده وبس، وكمان عرفنا الفرق ما بين كلمه يوني وباي وتراي. عرفنا ان يوني معناها احادي او واحد، لكن باي معناها اتنين، وتراي معناها تلاته. خدنا امثله عليهم، وطبعا عرفنا معنى كلمه يونيلاترال كليفت ليب وبايلاترال كليفت ليب، وكل ده غير عضلات الجيم الباي والتراي. طبعا زي ما احنا عارفين ان جسم الانسان فيه سوائل كتير جدا ومختلفه، وده يكون عنوان حلقتنا النهارده من كورس المصطلحات الطبيه، بين قوسين كده بادي فلويد او سوائل الجسم. السلام عليكم دكتور زياد، أخبارك إيه يا دكتور؟ والله الحمد لله. استاذنك معلش لو تعمل لي يورين اناليسيز كده، وخد لي عينة من الباص بتاعت البيشنت عشان نشوف كده الراجل ده عنده ايه. لا ليك يا دكتور، تحت امرك. تسلم لي يا دكتور، شكرا. انا متاكد بنسبه 100% انت هتسمع كونفرزيشن زي دار دي من شويه. كمان ممكن حد من عيلتك يجي ومعاه تحليل دم ويقول لك يلا اقراه لي، مش انت في كليه طبيه مستني ايه؟ اتصرف يلا وساعدني. فعشان ما يتحطش موقف وحش، النهارده جاي نتكلم مع بعض عن حاجه اسمها البادي فلويد او سوائل جسم الانسان. سوري يا شباب انشغلت شويه في المقدمه. مرحب بيكم من تاني في الحلقه التانية من كورس المصطلحات الطبيه. لو انت اول مره تتفرج عليها ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده وتشترك في القناه وفعل زر الجرس، واهم حاجه تابعنا على الانستجرام وكمان البيدج الرسميه بتاعتي على فيسبوك عشان تتابع كل اخبار الفيديوهات وتعرف المواعيد تنزل امتى، وكمان بنزل اسئله عشان تحل وتعمل كل حاجه مع بعض. اول حاجه هتكلم عنها في الحلقه بتاعتنا النهارده هي ان المكون الرئيسي لجسم الانسان هو الدم. معلومه مش جديده وكل الناس عارفاها، يبقى اهم سائل في جسم الانسان هو الدم، وكلمه دم معناها بلد، مفيش فيها اي مشكله خالص. لو انت ركزت في المكالمه اللي في الاول هتلاقي ان الدكتور طلب من زميله وقال له بعد اذنك اعمل لي يورين اناليسيز وخد لي من الباص اللي عند البيشنت. كميه تلوث سمعي كده مش فاهمين اي حاجه. سمعنا مصطلحات جديدة. أول حاجة عرفناها وسمعناها كلمة يورين أناليسيز، وعشان تكون عارف مفيش تحليل يخلو من كلمة يورين. كلمة يورين دي هتقابلك في كل مكان. يورين أناليسيز معناها تحليل بول، بول يعني يورين واناليسيز يعني تحليل. لو انا جيت سالتك سؤال وقلت لك ايه هو اهم سائل في جسم الانسان، اكيد هتقول البلد او الدم. طيب تمام، حلو قوي. لو جينا عملنا ميكس ما بين البلد ما بين اليورين، ايه اللي هيطلع حاجه اسمها بلاد ان يورين. ده هتلاقيه في الكومنت كده في التحليل، حاجه اسمها بلاد ان يورين او بول في دم او بول مدمم. كده نكون عرفنا مع بعض اول حاجتين في مجال التحاليل الطبيه: البلاد واليورين. في حاجه تالتة مهمه جدا برضه لازم نكون عارفينها، وهي البراز. كلمه براز معناها ستول. لو حد عايز يعمل تحليل براز اسمه ايه؟ زي ما عرفنا ان يورين اناليسيز يعني تحليل بول، يبقى تحليل براز اسمه ستول اناليسيز. طيب تمام، لو جينا عملنا ميكس كده ما بين البلاد والستول، ايه اللي هيطلع حاجه اسمها بلاد ان ستول او بلادي ستول، معناها براز في دم او براز مدمم. ولو تفتكر برضو في المكالمه الدكتور قال هات لي عينه من البص بتاعت البيشنت. يا ترى معنى كلمه بص ايه؟ معنى كلمه بص يعني صديد. بص بمعنى صديد او القيح او الحاجه اللي بتخرج من الجسم. ولو جينا عملنا ميكس كده هيدخلنا في حاله خطيره جدا اسمها باس ان يورين. ده بيكون ناتج عن التهاب او عدوى، وده بيكون عباره عن وجود صديد في البول. لو تعرف حد شايل المراره او حد هيشيل المراره، الدكتور بيقول له بلاش تاكل دهون خالص. ليه يا ترى ما ياكلش دهون؟ ده بياخدنا نقطه مهمه جدا اسمها البايل. بايل معناها عصاره صفراويه. العصاره دي بتصب في المراره اللي ليها دور مهم جدا في هضم الدهون، فبالتالي الشخص اللي مش بيكون عنده مراره مش بيقدر ان هو يهضم الدهون، لان الماده اللي بتهضم اللي هي البايل مش بتكون موجوده. يبقى كلمه بايل معناها عصاره صفراويه. الكلمه اللي جايه مهمه جدا واحنا درسناها قبل كده في احياء ثانويه عامه، الا وهي السائل المنوي. دي بمعنى كلمه سيمن. يبقى كلمه سيمن معناها السائل المنوي. ده بيكون مسؤول عن دماج مع البويضه لتكوين الزيجوت والجنين. ما زلنا مستمرين مع احياء ثانويه عامه. خدنا حاجه اسمها السائل الليمفاوي، ليمف فلويد. ده عبارة عن سائل بيمشي في الأوعية الدموية وليه كمان وظائف مناعية زي ما خدنا في ثانوية عامة. يبقى السائل الليمفاوي اسمه ليمف فلويد. زي ما عرفنا مع بعض إن البايل اللي بتقوم بهضم الدهون، يبقى أكيد في حاجة بتهضم النشويات ألا وهي السلايفا. كلمة سلايفا معناها لعاب، يبقى الغدة اللعابية معناها salivary gland. كلمة سلايفا يعني لعاب، وجلاند يعني غدة. الغدة اللعابية اسمها salivary gland، بتكون مسؤولة عن هضم النشويات.
يا ترى مين فينا وشه متبهدل؟ مين فينا عنده حبوب بتطلع له في اي وقت وفي اي مكان وحاجات غريبه كده والوش بيكون متبهدل؟ معظمنا بيحصل لنا الحاجه دي حاجه اسمها بشره دهنيه. البشره الدهنيه معناها سيبم. سيبم ده الدهن، والدهن ده عباره عن حاجه طبيعيه بتفرزها جسم الانسان. يبقى البشره الدهنيه او الدهن اسمه سيبم. زي ما نتكلم مع بعض كمان شويه عن اجهزه الجسم، هنعرف ان اي حاجه ليها علاقه بالمعده او البطن اسمها جاستريك. يبقى الجاستريك فلويد مسؤول عن الهضم في المعدة أو السائل المعدي. آخر سائل معانا معروف جدا ألا وهو البريست ميلك أو لبن الأم، مفيش فيه أي مشكلة خالص. بعد ما خلصنا الفلويد بتاع جسم الإنسان، عندي سؤال مهم جدا برضو لازم نكون عارفين إجابته. هل يا ترى كل السوائل في جسم الإنسان طبيعية أو بتنزل كده من تلقاء نفسها؟ الإجابة أيوة، إلا حاجة واحدة بس ألا وهي البص أو الصديد. اي حاجه طبيعيه زي اليورين اللي هو البول او البلد الدم او الستول او مثلا البريست ميلك او الجاستريك فلويد سليفري جلاند، الحاجات اللي كان معانا كلها طبيعيه الا الصديد او البص، لان ده بيكون ناتج عن التهاب او انفكشن او عدوى. وبكده انت ممكن تقرا التحاليل الطبيه عادي جدا، مفيش اي مشكله، بس عايز شويه ممارسه لو اهتميت. يلا بينا مع بعض نعرف كده اجهزه جسم الانسان. هنتكلم مع بعض عن 11 جهاز من اجهزه جسم الانسان، ولازم تكون حافظهم صم زي اسمك، وان شاء الله هنبسطهم مع بعض. اول جهاز معانا وده من اهم اجهزه جسم الانسان اسمه الكارديو فاسكولار سيستم. كلمه كارديو اصلها لاتيني بمعنى كلمه هارت او قلب، يبقى الكارديو فاسكولار سيستم الجهاز القلبي او الجهاز الدوري. الجهاز التاني معانا اسمه الدايجستيف سيستم. كلمة دايجست اصلا معناها هضم، يبقى الدايجستيف سيستم الجهاز الهضمي. عندنا حاجة باسم اندوكراين سيستم، معناها جهاز الغدد سواء صماء او غير صماء، قنوية ولا قنوية، البنكرياس والهرمونات اسمها الاندوكراين سيستم او جهاز الغدد الصماء. الجهاز اللي جاي معانا اعتقد كلنا عارفينه اسمه النيرفس سيستم، الجهاز العصبي، وده اللي بيتحكم في كل حاجه في جسم الانسان، مفيش فيه اي صعوبه. نيرفس سيستم الجهاز العصبي. الجهاز اللي جاي معانا ممكن تكون ناس متعرفوش او اسمه صعب شويه، اسمه انتجومنتري سيستم. انتجومنتري سيستم او الجهاز اللحافي. يعني ايه انتجومنتري او جهاز لحافي؟ جهاز لحافي او انتجومنتري معناها اللي هو الشعر والسكن والجلد والضوافر، او بمعنى اصح كده اللحاف سواء ضوافر او شعر او جلد، دي تحت مسمى انتجومنتري او جهاز لحافي. وطبعا جهاز اميونو سيستم معناه الجهاز المناعي، مفيش فيه اي مشكله خالص. عندنا جهاز اسمه الريبرودكتيف سيستم، جاي من اسمها ري برودكتيف سيستم او الجهاز التناسلي او الجهاز الانتاجي. كلمه برودكت معناها انتاج، وريبرودكت اعاده انتاج، او الجهاز الانتاجي او الجهاز التناسلي باسم ريبرودكتيف سيستم. عندنا حاجه اسمها الماسكولار سيستم او الجهاز المسؤول عن تكوين العضلات او المسلز. في حاجه اسمها سكليتال سيستم، ده بيكون الجهاز المسؤول عن العظام. اخر جهاز معانا هو اكتر جهاز بيصاب بانفكشن او بيصاب بعدوى، الا وهو الريسبيراتوري سيستم او الجهاز التنفسي. كده نكون اتكلمنا عن 11 نوع من انواع اجهزه جسم الانسان، فلازم تكون حافظهم صم. دول عباره عن عناوين مش صعبين خالص، ما اتكلمناش في تفاصيل فيهم خالص، يعني دي حاجات كده بسيطه لازم تكون حافظهم صم زي اسمك. وبكده تكون حلقه النهارده خلصت. اتكلمنا عن سوائل جسم الانسان واجهزه جسم الانسان. لو استفدت من الفيديو بتاعنا النهارده ما تنساش تعمل لايك الفيديو ده والاشتراك في القناه وفعل زر الجرس، ويا ريت جدا كمان تعمل فولو على الانستجرام وفولو على البيج الرسميه بتاعتي على فيسبوك عشان تشوف كل مواعيد الفيديوهات بتاعت كورس المصححات الطبيه، وكمان نازل امتحانات ان شاء الله نحلها مع بعض. كان معاكم اخوكم طبعا زياد الحصري، وشكرا.